شمال افريقيا وفريق وحيد من جنوب افريقيا. اليوم الصراع، اليوم التنافس سيكون في 45 دقيقة الأولى بين ممثل كرة القدم العربية المغربية الوداد في أقصى الشمال مع سان داونز أقصى الجنوب. التنافس الذي سيأتي في 45 دقيقة نتمنى أن يكون جيدا في الشوط الأول وأن نستفيد من كل تفاصيل هذه المقابلة. الدخول الرسمي الآن في انتظار الدخول الرسمي للفريقين معا لرقعة الملعب. الكل يراقب، الكل يتابع. لا حديث يعني طوال هذه الايام الاخيره خاصه بعد التاهل امام الترجي يعني الا عن هذه المواجهه. هنا كنشوفوا المشهد وكنشوفوا ايضا الحضور الجماهيري، الذي ابى الا ان يكون في المدرجات. واللاعبين لمباراه عادل رمزي، الدخول للرجل الذي بكى بعد نهاية المباراة، مباراة النصف النهائي، وقال على أنه مساره ومشواره كان مع الوداد وانطلق مع الوداد وتواصل مع الوداد ويريد أن يهدي لقبا غاليا للجمهور المغربي ولعشاق الوداد الرياضي في هذه المنافسه الافريقيه. هنا الدخول الرسمي، البروتوكول المعتاد الذي نشاهد من خلال دخول لاعبي فريق الوداد وفريق سان داونز. صوره علويه لانطلاقه ستاتي بعد لحظات لمركب مملوء عن اخره. الساعه الواحده، الساعه الثانيه، الثالثه، يعني كانت كل الاقدام تسير، جماهير صراحه تسير نحو المركب الرياضي محمد خامس هنا بمدينه الدار البيضاء. لا حديث الا عن هذه المقابله، وهي مقابله نهائيه اللي نتمنوا فيها كل التوفيق لعناصر فريق الوداد الرياضي الذين يصلون الى المشهد الختامي في شطره الاول. هي صور اذا لممثل كره القدم الوطنيه الوداد الرياضي الذي يدخل لرقعه الميدان، ومن المنتظر ان نشاهد أداء قويا لمجموعة من اللاعبين نظرا لظروف عدة سنتطرق إليها مع مجريات هذه المباراة. الجماهير كالعادة المحتفلة التي تضيء جنبات ومدرجات المركب الرياضي محمد الخامس، والتي ترسل رسالة غير مشفرة غير مقنعة للجماهير أو للاعبي فريق الوداد أنهم سيساندون الوداد طوال هذا اللقاء. إذا الترقب الدخول الرسمي والانطلاقة الرسمية لهذه المقابلة بعد لحظات. هناك نشيد رسمي للدوري الافريقي. تابعنا النشيد الرسمي للدوري الافريقي، والان ندخل في غمار التنافس والتباري والانطلاقه اللي تكون في التشكيل. كنشوفوا عبد المنعم بوطويل يعني ايضا اللي عنده مصافحه لمجموعه من لاعبي فريق الوداد الرياضي. عبد المنعم بوطويل كيلعب مع فريق ماميلودي سان داونز. بدايه التشكيل ديال فريق الوداد يدخل بالاسماء الرسميه الاتيه: بحرس المرمى يوسف المطيع رقم 32، باقي اللاعبين رقم 4 امين ابو الفتح، 5 يحيى جبران، 13 هنالك عبد الله حمود، 14 يحيى عطيه الله، 16 جمال حركاس، 17 زكريا دراوي، 19 منتصر بحتيمي، 21 شرقي البحري، 22 ايوب العملود، 23 هشام بوسفيان. هذه التشكيله ديال فريق الوداد الرياضي اللي كتقدم التعازي ديالها الحاره لعائله الخالق اسامه فلوح، وبدورنا كنقولوا انا لله وانا اليه راجعون. فهذا المصاب اللي تعرض ليه يعني اسامه فلوح، يعني تابعنا الاجواء وتابعنا بانه عناصر فريق الوداد الرياضي كلهم طموح باش انهم يقدموا نتيجه ايجابيه في هذه المباراه الروح الفاقده. هنا الطاقم التحكيمي السوداني الذي يقود هذه المواجهه، هنالك السودان جيبوتي، فانيطت المهمه المستوقده هذه المواجهه لمحمود محمد اسماعيل، وايضا المساعد الاول محمد ابراهيم، المساعد الثاني هنالك ايضا عبد الرزاق احمد. غرفه الفار على غرار ترجي في القابله ديال الاياب، جوج ديال الاسماء جزائريه في مقدمته مصطفى غربان، وايضا المساعد ديال غرفه الفار هنالك مقران غوراري. بالنسبه للحكم الرابع فهو صامويل اوبيكوندا وهو من رواندا. اذا لحظات غادي
نتعرفوا على التواضع ديال اللاعبين على مستوى رقعه الملعب، وشكون هو الفريق يعني اللي غادي يكون هو صاحب الانطلاقه في هذه المباراه. وكنشوفوا هنا هذه الصور اللي كتجيكم قبل انطلاقه تفاصيل هذا اللقاء. الان التشكيله ديال الفريق ماميلودي سان داونز، اول اسم بارز وعندهم الحارس اللي هو رينوين ويليامز الذي يعتبر من الاسماء اللي عندها خبره. ويليامز في حراسه المرمى، باقي الاسماء هنالك توبو موكوينا، رقم 7 هنالك ديسي بانكو، 11 مارسيلو لاندري برافو، رقم 13 عبد المنعم بوطويل، 17 اوبري مفوصال موديبا، 18 عميد ديمبا زواني، رقم 20 هنالك كوموليمو غرانت كيكانا، 25 خوليسو جونسون مودو، 33 توبيلو ماسيكو، 40 ريفالدو كوتسي. اذا التشكيله اللي كيقودها المدرب المعروف اللي هو المدرب مولونجيسي رولاني موكوينا، مدرب ديال فريق جنوب افريقيا. قراءة الفاتحه ونعود مشاهدينا الكرام. إذا كانت هذه قراءة الفاتحة كما تابعنا معكم مشاهدينا الكرام على روح اللاعب الودادي أسامة فلوح. إنا لله وإنا إليه راجعون. وهذه الصورة على اللاعب عبد المنعم بوطويل اللي احترف في الدوري الجنوب الافريقي، والتمثيليه المغربيه يعني تخطت يعني المغرب لكل مكان على المستوى العالمي. جماهير اليوم نتمنوا نعيشوا مع الاثاره شويه. لاحظوا الصوره ابلغ من كل تعليق على مستوى المدرجات، الجماهير اللي كتعطي الحماس، اللي كتعطي النفس الجميل. نتمنى الجمهور الكريم الذي اختار ان يتابع تفاصيل هذه المباراه عبر القناه الرياضيه وعبر القناه الاولى وقنوات الشركه الوطنيه اذاعه التلفزيون المغربي انه يستمتع بهذا الطبقه الكرويه الجيده، ونتمناه من جانب فريق الوداد ان يكون بصوره جيده. تعطى في هذه اللحظات انطلاقه